تلج الافراح اللي ما بيترشش الا قدام بيتك ده. انت يا وليه كدابه. انا شفت خاتم الماس في الجزمه، في كعب الجزمه ده. انا هروح الف على جزمكم كلها في الجزمه، في الجزمه. يلا بينا نشوف الفيديو ده. بس قبل اي حاجه متنسوش تعملوا اشتراك في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك للفيديو ده، وتقولوا لي بتتابعوني منين، اخبار فين انتوا منين، وكمان هتلاقوا الفيديو ده كمان القناه. ما شاء الله ايه الاوردرات دي كلها يا ستي، انت مليتي الصاله يعني ما شاء الله. بيتك مش ناقص بجد، بجد بيتك مش ناقص. انتوا ليه ناس مبعزقه؟ انا ما بحبش الناس المبعزقه، ما بحبهمش. يلا بس بينا نشوف الاوردرات اللي هي جابتها. ايه ده؟ الله، دي زي اللي هي طباعة، اللي هي مطبعة دي، ولا مش مطبعة، طباعة اللي هي بتطبع الحاجات دي. حلوة عسولة. اكيد البتاع ده بيكوي الهدوم، يعني مش عارفة ده بيكوي الهدوم ولا بيبخرها ولا بيغسلها ولا بيعمل ايه بالظبط، قولولي. مش عارفة. هو ده ايه ده؟ البتاع ده خطير بجد بجد خطير. لا البتاع دي معروفة، البتاع دي نزلت مصر يعني، فدي حاجة قديمة بالنسبة لنا احنا. حاجة قديمة بتاعة المعجون دي، زي اللي بتغسل الشرابات. احنا بقينا حافظين، احنا بقينا حافظين. بس بتغسل الشرابات انا بحبها لان بتطلع الشرابات كلهم مره واحده، لكن الغسالات العاديه ما بتطلعش الشرابات. الغساله العاديه بتطلع شراب فرده، ممكن ما تطلعوش. البتاع ده اللي بيجفف الخضار والحاجه دي. حلو بردك عسول قوي على فكره، مش بياخد مكان في الفريزر. انتي ممكن تبصي حاطط كذا حاجه في الدرج، فدي حاجه حلوه بصراحه. ده ايه ده ليد؟ لا ده شاحن. الله ما شاء الله عسول. متخيلين مثلا هي ما بتعمل حاجه وحطها على الشاحن وبتلعب بيه، فاللي هو لا فكره جامده قوي. ده للناس اللي بتحب تمسك التليفون وهم بيعملوا اي حاجه يعني زي كده. الحاجات ده بتاع السكين كير. البتاع ده شفته كتير قوي في كذا معرض، وبجد ما اشتروهوش بربع جنيه. في اشيك بتاعتي خطيره يعني بجد خطيره. انا عارفه ان هي بتتباع في مصر هنا ونزلت، فان شاء الله يعني هاتوها عمليه اكتر. وكمان مش بتعمل ريحه بقى زي الشرشوبه العاديه والحاجات دي، لا دي بتبقى احسن بكتير. حلو البتاع اللي فيها المناديل دي. بصوا باسكت الزباله بجد خطير، اقسم بالله خطير. ده بينور بالكهرباء، انتوا متخيلين؟ تحفه. لا الجزامه دي مش حاساها بجد بصراحه، مش حباها. حاسه ان في احلى اللي هو بتبقى جنب الباب كده، بتبقى عسوله قوي، بتبقى احلى. بتاعت الوبر دي خطيره. دي انا مشاكلي كلها هتتحل لو جبتها. طبعا دي المكوة اللي هي ايه ده؟ انت حاطه بيجامات في الصاله قدام الناس يا وليه؟ عيب يا وليه، وليه عيب، ما يصحش. دي اللي هي بيقعدوا عليها وما بيلبسوا مثلا الكوتش وكده. ده بيعمل مساج للرجل. طب ده حلو ده. طب والله جامد. يا الجهاز ده نفسي اجيبه بجد، يا لهوي تحفه بجد. بصوا بقى بتاع الغسيل عامل ازاي. كل حاجه عندهم سهله قوي يعني، كل حاجه متيسره عندهم. بصوا في ثانيه. يعني انا نفسي افهم ايه هما صعب عندهم. ما بيغسلوش سجاد بقى ولا مفيش، ولا بيكبوا ستاير ولا يكمل كده، بيعملوا كده بس خلاص مشاكلهم اتحلت. ينفع تاخدوني اعيش معاكم؟ بصوا السهوله. بصوا السهوله، بيحطوا الحاجه في البتاعه دي بتتعمل خلاص. بتدوس كده خلاص الحاجه اتعملت. بيسهلوا. ان ده أنا احب ان انا اعمل اكل كل شويه والله بالسهوله دي. لو عايزه انا اكتر حاجه بكرهها ان انا اقطع بصل، حطيته في الكبه خلاص البصل طلع قد كده، قد كده. وكمان لو عايزه يعني لو تخليه قطع كده بتحطيه في البتاع بتنزلك كلها مره واحده، اللي هو السهوله دي. ايه ده؟ ده ايه ده عدس ده ولا ايه؟ لا مش عدس. بصوا البتاع اللي بحط فيها البصل والثوم والله عسوله، عجبتني. الحاجات دي اللي هي بتنظف الازايز وكده، البطرمانات، لان احنا طبعا مش بنعرف نحط ايدنا فيها. انا بحب اي حاجه منقطه، اي حاجه فيها قلوب.